بسم الله الرحمن الرحيم. أزول فلاون، مرحبا يسوان، السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وصفه جديدة. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم، جيت نشارككم وصفه تاع الكروكي الرخامي، الكروكي ال marbré، الوصفة جزائرية سهلة بزاف وتوجدوها بالخف. هنا عندي 3 حبات تاع البيض، ضروري تكونوا مخرجينهم من ال frigidaire à température ambiante، بدرجة حرارة المطبخ. نخرجوهم باش نقدو نضربوهم، نديروا عليهم قرصة تاع الملح وكاس تاع السكر، كاس تاع 250 مليلتر هنا تاعي. نديرو كاس تاع السكر وندربوهم واحد 5 دقائق هكاك بال batteur ولا بال fouet، غير قد اللي تذوبوا مليح هذاك السكر يذوب ويبيض شوية الخليط معانا باش يجي الكروكي تاعنا هشيش وخفيف. نجو نزيدو عليهم نص كاس تاع الزيت وندربو. كي نكملو هذاك ندخلو هذاك الزيت مع السكر، مع خليط تاع السكر والبيض، نقلعو ال batteur ونكملو بيدينا. نديرو مغرف صغيرة تاع la vanille ومغرف كبيرة تاع الماكلة تاع النشا المايزينا، ونبدو نزيدو الفارينه تدريجيا. هنا الفارينه البنات ما نقدرش نعطيكم exactement شحال les mesures exactes تاع الفارينه. نديرو دوك نقول لكم العجينة كيفاش يلاق تكون. نديرو الفارينه تدريجيا ونزيدو عليها paquet تاع خميره الحلوى وزن 10 غرام، la levure chimique وزن 10 غرام، عندنا غير paquet واحد. ونكملو نزيدو الفارينه، نبدو نلمو بيدينا البنات، نبدو نلمو الفارينه حتى نحسو العجينة تاعنا نخلوها تتلصق. ضروري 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 البنات تخلوا العجينة تاع الكروكي تتلصق باش يجي الكروكي تاعكم شباب خفيف وهشيش و croquant وما يطرطق لكمش في الفرن. كي طيبوه في الكوشة عفوا ما يتشققش، يقعد شاد la forme تاعه. غير تلمو ما تعجنوها ما والو البنات. دوك تشوفوا انا هنا غادي نوري لكم العجينة تاعكم كي تلموها، ما تلموهاش ناشفة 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 البنات كيما تاع الطورنو ولا كي نحلوه. شفتوا la pâte تاع الطورنو كيفاش تكون؟ لا، هذه تكون molle، تكون تتلصق في اليدين باش يجي الكروكي تاعكم هشيش وما يتشققش في الكوشة. كي ديروا le boudin تاع الكروكي تاعكم كي يطيب ما يتشققش، يقعد محافظ على الشكل تاعه. شوفوا البنات انا هنا غادي نوري لكم صباعي باش نوري لكم باللي العجينة راهي تتلصق. باش تخدموها عاونوا رواحكم بالزيت، ما تزيدوش الفارينه باش ما نغيروش القوام تاع العجينة تاعنا، باش ما نشفوهاش بالفارينه، عاونوا رواحكم بالزيت البنات. هنا انا غادي نجي نقلع حوالي الربع، le quart تاع العجينة باش نزيد عليه كاكاو، وغادي نخلي la moitié الكبيرة، la part الكبيرة نخليها بيضة. voilà، هنا هذاك شوية اللي قلعته غادي نزيد عليه زوج مغارف تاع الكاكاو، كاكاو بني. ما نديروش هذاك الكحل parce que ماشي شباب ويخسر اللون تاع الحلوى تاعكم. ندخلو مليح هذاك الكاكاو اللي درناه في العجينة، ونجو هنايا la pâte اللي خليناها بيضة vanille نقسموها على زوج باش نخدموا les boudins تاعنا بنات. خلوا الكمية الكبيرة بيضة، واللي غادي تزيدوا عليها هذوك زوج مغارف تاع الكاكاو نقلعوا واحد الربع كيما نقولوا، غير le quart تاع العجينة، غير واحد une boule هكا صغيرة تاع العجينة باش نديروا هذاك ال marbré، هذاك الكروكي الرخامي. وهنايا نجي هاي لا قسمتها هنا en boules، نجي ندي العجينة البيضاء نحلها شوية، نزيد فوقها العجينة تاع الكاكاو تاع الشوكولا، ذوق الشوكولا، ونبدو نرولو البنات. هنا راكم تشوفوا معايا، عاونوا رواحكم بالزيت. même le plan de travail، عفوا مكان العمل، السطح اللي تكونوا تخدموا فيه ديروا الزيت باش ما تلصقش معكم. ما ديروش surtout الفارينه، ما تزيدوش الفارينه. voilà، نقفلوا هذيك الجهة تاع le boudin تاعنا تاع الكروكي ونحطوه في السني على الجهة اللي قفلناها. هنا غادي نعاود نوريكم البنات، راني مسرعة شوية باش يجيكمش الفيديو طويل. وهنا في هاد الاثناء نكونوا محمين الفرن تاعنا على 180 درجه. ضروري البنات تحموا الفرن تاعكم مسبقا باش غير تكملوا تشكلوا الكروكي، les boudins تاع الكروكي تاعكم دخلوهم يطيبوا. voilà، هنا نبلعوا الكروكي تاعنا ونحطوه في ال plat تاع الكوشة على هاد الفتحة باش ما ينحلناش. ونجيبوا ال plat تاعنا، نسقدوا les boudins تاعنا تاع ال croquis، نابلاطوهم هكا légèrement باليد باش ما ينتفخوش بزاف parce que فيهم الخميره ويتشقوا، باش يجي محافظ على الشكل تاعه. voilà البنات نعطيكم كاع النصائح باش تنجح معاكم الوصفة. نسقموهم مليح ونربحكم بالزيت. انا هنا درت هاد les deux coupe-pâte وراني نسقم بهم les boudins تاوعي. نجيب عندي حبيبه تاع البيض صغيرة ولا ديروا غير الصفار، زدت عليها شوية تاع القهوة طايبه كانت عندي، ولا تقدروا ديروا شوية كاكاو تاني يعطيه لون شباب والذوق تاني كيجيكم شباب. راني نابلاطي ال boudin تاعي، نجيب ال pinceau ندهنه، ندخلوه يطيب. الفرن يكون محمي، محمينه مسبقا على 180 درجه. غير تشوفوه ما تخلوش يتحرق لكم من تحت، غير تشوفوه. هنا نزين به في الفرشيطه للتزيين الكلاسيكي تاع ال croquis. غير تشوفوه بدا يحمر، شعلوا له من الفوق، كل وحده تعرف الفرن تاعها في الطياب. وهنا الملاحظة المهمة تاني، قطعوا ال croquis تاعكم وهو حامي، خاطر تكون تخلوه يبرد. d'ailleurs الاسم تاعه croquant، ça veut dire يتقرمش، يبدا يتفتت معاكم. كون تقطعوه تخلوه يبرد وتقطعوه يولي يتشقق معاكم، ما يشدش تاعه. du coup قطعوه وهو حامي. دوك انا هنا راني نقطع ونوريكم. جا الشكل تاعه بزاف شباب، والمذاق اكيد بزاف شباب، تاع حليب، تاع تغماس، تاع قهوة حليب تاع العشية. ديروه لولادكم والعائلة تاعكم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي ويعجبكم الاقتراح.